السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله انكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو احسن الظروف والاحوال ان شاء الله باذن الله. نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم زوينين على داك صراحة كنشكركم كاملين على داك الكلام الطيب ديالكم. انا عندي القطعة هذه هذا الفيديو زوين وفيديو اش غادي نقول لكم، ديتكم ساليتكم معايا في المدينة القديمة، مدينة فاس. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، صراحة المدينة فيها داكشي كامل زوين، كلشي زوين ما شاء الله. المهم المدينة يعني كيكون فيها داكشي تقليدي البلدي، المهم كاين البلدي كاين العصري كاين كلشي كاين تبارك الله ما شاء الله، على الخير ديال بلادنا اللهم لك الحمد. صراحة انا واخا المدينة يعني قريبه ليا، ماشي بزاف ماشي بعيدة، قريبه ليا ما كنمشيش ليا بزاف ديال، يعني كنبقى مده عاد كنمشي ليها. انا كما كتشوفوا راني هبطت المدينة ويعني كنشارك معكم هذا الفيديو. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، وينال الاعجاب ديالكم، تخليو لي التعليقات ديالكم. واخا هذا الفيديو هذا صراحة هو فيديو زوين، فيديو غير ملي كنت يعني انا غاده وانا يعني هزا هكا التليفون باش كنصور. هنا كاينه واحد البلاصة هذه كيدايرين فيها بحال هاد الروبيلي هذا، كيشربوا منها، حاطين فيها الغراف، حاطين يعني فيها هكا لي فغا كيكون. المهم راه نتوما عارفين المدينة كيكون فيها داكشي تقليدي زوين، زليج زليج راه كتعرفوا كتكون في المدينة القديمة يعني كيكون بحال هكا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، هنايا كاين هذا المحل كيبيع هادشي ديال المهم تيريات، هادشي كامل ديال الصواني، المهم داكشي الاتاي. هنايا البلدي شوفوا تبارك الله ما شاء الله. عاوتاني هنا هادشي ديال البخور، مبخرات، كاين الكرميطات، كاين الحوالق، كاين المهم هادشي ديال النقره، ديال النقره داكشي كلشي زوين. شوفوا هنايا تبارك الله ما شاء الله الكيسان بالمعلقه ديالهم ديال القهوة، المهم كل واحد شنو بغى يشرب فيهم، يا قهوة يا ما يا اتاي يا عصير، شنو ما بغيتو. المهم ملي بغيتو تشهاو هكا هاد الحاجة، شي حاجة هكا بلديه، داكشي كلشي زوين. شوفوا هنايا تبارك الله عاوتاني ما شاء الله، يعني كل حاجة هنايا صورت هادي في مولاي ادريس، تبارك الله ما شاء الله. عاوتاني مولاي ادريس، حاجة واحدة اخرى صراحة، واحد الاجواء زوينة، واحد المنظر يا سلام. واخا ما صورتش بزاف يعني هنايا غير في الباب كنت صورت صافي، صورت هنايا في داك الخصه اللي كتكون هكا في الوسط. هنا يسمحوا لي التصوير كان كيتزعزع، لانه انا يعني ما كنبغيش نشد حتى شي واحد، كنشد يعني داكشي اللي كنبغي نصور انا، اما شي حاجة واحدة اخرى ما كنبغيش هكا نصورها. هنايا كانت يعني الخصه عامرة بالماء، كيجيو هكا يشربوا، وكاينين فيها الوليدات الصغار، يعني ما بغيت نشد حتى شي واحد. كما كتشوفوا انا قناتي يعني ما كنبغي نشد حتى شي واحد. هنايا يعني كانوا كيشربوا حتى خليتهم حتى زعما حيدوا هكا. شوفوا هنايا راهم كاينين كيجيو ناس هكا يشربوا، كيجيو يتصوروا حداها. هنا ضروري ما يمكنش نمشيو للمدينة القديمة او نمشيو لمولاي ادريس او المهم هي هذه، نمشيو لمولاي ادريس ولا نمشيو ولا نمشيو لسيدي حرازم ولا نمشيو المهم شي بلاصة اللي كتكون بحال هكا معروفة بهاد الحلوة هذه، ما يمكنش نمشيو وما نجيبوش ما نجيبوش هكا الحلوة. تبارك الله ما شاء الله زوينة. خديت يعني داكشي بكل حاجة والثمن ديالها، كل يعني فيما مشيت يعني كنقول واش ممكن لي نصور، يعني حتى كناخذ الاذن كيقول صوري ماشي مشكل. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الصندال ديال الخشب تبارك الله ما شاء الله. هنا كيصنعوا هادشي ديال الخشب. توكلت على الله. المهم هنايا هادشي كيصوبوا هادشي د النقش، المهم هكا النقش بداكشي اللي كيصوبوا هكا في الديور، المهم السطيلات، المغارف، اي حاجة، المهم كراسة، اي حاجة يعني هنايا كيصوبوها، سطيلات، المهم اي حاجة كيصوبوها هكا داكشي بلدي. يعني هنايا قلت له واش ممكن نصور، قال لي صوري ماشي مشكل عادي مرحبا. هنايا فين البلاصة هذه، المهم المدينة، المهم المدينة قديمة. هنايا راني غير حتى مولاي ادريس، كنت خرجت من مولاي ادريس صورت هاد اللقطات هادو، يعني انا غاده وانا كنصور. صراحة يا سلام اجواء زوينة، منظر يا سلام، كلشي كيصور بحال هكا. كاينين هكا الناس كيجيو من سياح كيصوروا المدينة القديمة، راه معروفة انه كيجيو لها الناس بعاد وكيصوروا، كيجيو كيبغيو داكشي التقليدي، كيبغيو داكشي البلدي. هنايا كاينين السماطي، كاين هادشي ديال الدمالج، كاين المهم داكشي كامل ديال الطواجن هكا صغار، اي حاجة قلبتوا عليها كتلقاوها هكا. هادشي البلدي صراحة زوين، غير هو انا يعني كنت غاده وكنصور، ماشي واقفة وكنصور يعني، هادشي بشوية باش تجي هكا التصويره ما يجيش هكا كيتزعزع ولا شي حاجة. فانا كنت غاده لحقاش الطريق يعني طويلة، خصني يلاه نوصل باش نوصل البلاصة اللي غادي ناخذ فيها ال transport، لان يعني المدينة كما كتعرفوا ما كيوصلهاش هكا transport يعني بعيد، باش هكا كيكون هكا الطاكسي او لا طوبيس او لا اي حاجة. هادي كنت يعني دخلت هكا لمولاي ادريس، دوزنا فيه واحد شوية. شوفوا هنا زيت بلديه، كاين هنايا بريوات، كاين شباكيه، كاين المهم اي حاجة، الورقة كاينه، اي حاجة قلبتوا عليها تبارك الله ما شاء الله. راهم اللي في مدينة فاس اولا اللي كيجيو زعما هكا بعادين وكيجيو للمدينة القديمة كيلقاو هاد هنايا كاينين زرابي. المهم اش غادي نقول لكم، انا براسي عجبني هادشي وبغيت نشارك معكم هكا هاد الفيديو. هنايا صافي جاني الجوع، مشينا ناكلو، خدينا. المهم هنايا كاين الطيحان، كاين saucisse، كاين الكبده، كاين القلب، كاين la dinde، كاين من كل واحد وشنو بغى ياخذ. هنايا خدينا هكا la dinde مخلط، المهم كلشي، كاين الكفتة، المهم اي حاجة، كل واحد وشنو بغى. فخدينا داكشي اللي كلينا خديناه، واللي خدينا معنا عاوتاني دينا للدار خدينا. نتوما شنو خديت انا؟ صراحة زوين، جانا هكا مع الجوع يعني قليلين هكا، كان قليلين يعني كندورو هكا في المدينة القديمة، فجانا الجوع ضروري خصنا اننا نجلسو شي بلاصة باش نجلسو هكا ناكلو. هنايا راه في ساحة ديال بوجلود، كنا يعني خرجنا من المدينة القديمة يعني باش غادي نقربنا لجنان السبيل. انا راه في الساحة ديال البوجلود كما كتشوفوا. عاوتاني ما بغيت نشد حتى شي واحد يعني باش ما يبان حتى شي واحد هكا في القناة، من الاحسن يعني نحمي راسي قبل من هنا. كنلقى بصراحة هذا اللي كيبيع الماء صراحة بارد، كيديروا في داك الجلد، عطانا بحال هكا يعني شربنا. انا لقينا القطيطه هذه. دابا هنايا الدخلة ديال جنان السبيل. هنا رحنا خرجنا من بوجلود وداخلين هادي هنايا في هذا كما كتشوفوا هنايا جنان السبيل. راني كنصور لكم وكاين عامر، يعني كنت هكا في العشية يعني عامر هكا بالناس، ما بغيت نشد عاوتاني حتى شي واحد، يعني كنصور غير داكشي اللي باغا انا نصور، اما شي حوايج وحدين اخرين انا ما كنشد حتى شي واحد. هنا كما كتشوفوا هاد الخصه عاوتاني هادي راه كتكون فيها الماء، هي دابا كاينه غير عامرة هكا بالماء، كتكون داك اللعيبة اللي في الوسط. هنا كتشوفوا شفت داك الدرهم راه كنصور لكم، ما لقى حتى شي واحد ما لقاوش الجهد باش يهبطوا ليها، عامر بالماء هذاك. طاحت لشي ولياد ولا شي واحد وكنزمي لكم عليها، شي واحد طاحت له هذاك شي وليد. انتما تبارك الله ما شاء الله الاجواء زوينة هنايا فهم، وحتى التصوير يعني ملي كتكون هكا الشمس وكيكون هكا الربيع يعني كيبان هكا التصوير زوين. كانت عامرة، عفوا كانت عامرة بحال هكا. المهم كلشي كيخرج بحال هكا نهار الحد ال week-end، كلشي كيبغي يخرج يدور يفوج شوية، ينسى الخدمة، ينسى بزاف ديال الحوايج، كيبغي يخرج يشوف شنو كاين برا. بعد المرة يعني كاين اللي كيبغي يخرج، بعد المرة عاوتاني كيبغي يبقى هكا غير في الدار، كل مرة وكيفاش. صراحة هنايا هنا في جنان السبيل يعني تخرجي كتبغي تفوجي كتبغي، المهم المدينة كاملة زوينة، غير هي بحال هكا في الغابة كاين اللي كيبغي كيرتاح هكا في الغابة، خصوصا كيبقى كيلقاها خاوية او لا عامرة. المهم الانسان كترتاح نفسية، كيبقى كيشم هكا الهواء طبيعي، ما كاين صداع، ما كاين، خصوصا الا كانوا بحال هكا بكري ما كتكون مازال خاوية، اما فاش في العشية كيكون هكا عامر. هنا كاين هاد بحال البحيرة، كانت وحده اخرى ولكن خاوية. هنا كاين غير هاد الجهة هادي يعني فيها هكا الماء، هنا كيكون بحال البط وكيعطيوها الخبز. انتما كتشوفوا هكا الخبز يعني مرمية هكا فوق الماء، هنا راه كيكون البط كيعطيوه هكا الخبز. وكيبقى تما ملي كيشوفوا يعني هكا كاينين بحال هكا، بحال اللي كيخافوا كيهربوا، كيبقاو تمايا حتى كيكون حد كيجيو ياكلوا. راه كاينه واحد الجهة ما مشيتلهاش انا، ما صورتهاش، راه كاينه بحال البحيرة عامرة بالماء، كتكون عامرة بالماء، ولكن دابا ما بقاش فيها الماء. ما مشيتش انا للجهة اللي هذا اللي كان فيها الماء، كنت غادي نمشي ونصور لكم، ولكن انا كنت غير دايزه من هنايا على جنان السبيل وصورت لكم هاد اللقطة هادي، باش من هنا غادي نخرج نيشان غادي نمشي للمحطه ديال الطوبيس من الساحة ديال بوجلود. يعني من هنا كندخلوا، ما بغيتش نمشي على فاس جديد، دخلنا من هنايا على هاد البلاصة هادي وغنخرجوا نيشان في الطوبيس.